औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल-वहदतुस्सालिसता अशरा अस-सफ़र अद-दर्सुस्सानी अशरा बअदल मिया यासीनी نعم. what do you hear الوحدة الثالثة عشرة. الوحدة الثالثة عشرة. السفر. السفر. الدرس الثاني عشر بعد المئة. الدرس الثاني عشر بعد 100. مفردات إضافية. مفردات إضافية. العرض. العرض. انظر واستمع وأعد. انظر واستمع وأعد. شمال. شمال. شرق. شرق. غرب. غرب. جنوب. جنوب. التدريب الأول انظر إلى الصورة look at the picture وأكمل الجمل بالكلمة المناسبة من and complete the sentence with the appropriate word from these words. Okay, what is in the first أوكي. one? المسجد. آه، المسجد في في شرق المدرسة. المدرسة. المسجد شرق المدرسة. المدرسة. Repeat. شرق المدرسة. البيت. البيت في شمال المدرسة. السوق في آه، في غرب مدرستي. المطار في جنوب مدرستي. المدرسة في المدرسة في شمال. المدرسة في شمال في جنوب آه، مت- المدرسة في جنوب في شمال المطار. What? المدرسة. المدرسة الم... شمال المطار. Okay. مع المطار. المدرسة شمال المطار. شمال المطار. المدرسة آه، في جنوب البيت. المدرسة آه، في غرب المسجد. المدرسة في المدرسة في جنوب السوق. شرق السوقي. شرق المدرسة في شرق السوق. يا التدريب this one. الثاني أكمل Yeah. الفراغ بالكلمة المناسبة. Complete the blanks. أكمل الفراغ بالجهة المناسبة. Complete the blanks with appropriate direction. Miss Mariam. Malim, now I am little driving, just listening. Later on, I will catch up, Malim. Okay. Yasini. Okay. نعم. الأردن. الأردن في شمال مكة المكرمة. آه، الباكستان في شرق مكة المكرمة. اليمن في شمال مكة في جنوب مكة المكرمة. السودان في في غرب مكة المكرمة. الوحدة الثالثة عشرة 13th unit السفر traveling. الدرس الثالثة عشرة بعد المئة 113th lesson. التراكيب النحوية grammatical structures. التدريب الأول first exercise. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. Exchange the question and the answer with your colleague. كما في المثال like in the example. المثال the example الطالب الأول هل أنت كشميري؟ Are you كشميري؟ الطالب الثاني لا أنا the No I am Malaysian. Great Mr. Yasini.
هل أنت كشميري؟ لا، أنا ماليزي. آه، هل أنت أندونيسية؟ لا، أنا آه، تشادية. What is تشادية؟ Chadian Chad is a name of country. So أوكي، Chadian. تشاد. I am أوكي، تشاد. Chadian. أوكي، تشادية، تشاديا. أوكي. هل هو نيجيريا؟ هل هو لا، نيجيري؟ نيجيري. هل هو نيجيري؟ لا، هو موريتاني. هل هي ليبية؟ لا، هي إيرانية. آم، آه، هل هو هل صالح سعودي؟ لا، صالح قطري. آه، هل صالحة إماراتية؟ إماراتية؟ لا، هي بحرينية. هل أحمد هندي؟ آه، لا، سوري. هل أحمد هندي؟ لا، هو بغلاديشي. التدريب الثاني second exercise تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. exchange the question and the answer with your colleague like in the example. المثال the example. الطالب الأول ماذا في الحقيبة؟ What is in the bag؟ في الحقيبة ملابس. In the bag there are clothes. Okay, no, I need to. Yasini, repeat. نعم. التراكيب النحوية. التراكيب النحوية. التدريب الأول. التدريب الأول. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. كما في المثال. المثال: المثال: هل أنت كشميري؟ هل أنت كشميري؟ لا، أنا ماليزي. لا، لا، أنا ماليزي. التدريب: التدريب: هل أنت إندونيسية؟ هل أنت إندونيسية؟ لا، أنا تشادية. لا، أنا تشادية. هل هو نيجيري؟ هل هو نيجيري؟ لا، هو موريتاني. لا، هو موريتاني. هل هي ليبية؟ هل هي ليبية؟ لا، هي إيرانية. لا، هي إيرانية. هل صالح سعودي؟ هل صالح سعودي؟ لا، صالح قطري. لا، صالح قطري. هل صالحة إماراتية؟ هل صالحة إماراتية؟ لا، صالحة بحرينية. لا، صالحة بحرينية. هل أحمد هندي؟ هل أحمد هندي؟ لا، أحمد بنغلاديشي. لا،
أحمد بنغلاديشي. Sanchez Terry, نعم. you are the first student. Yassini, you are second student. نعم. نعم. Read this example. Sanchez. ماذا في الحقيبة؟ في الحقيبة ملابس. ملابس. هل في المطبخ؟ ماذا في المطبخ؟ ماذا في المطبخ؟ في المطبخ ملابس. أطباق. أطباق. المطبخ أطباق. في المطبخ أطباق. ماذا في الثلاجة؟ في في ثلاجة فاكهة. ماذا في الغرفة؟ في الغرفة أساس. ماذا في المكتبة؟ في المكتبة كتب. ماذا في الحقيبة؟ في الحقيبة تذاكر. ماذا في السيارة؟ في السيارة قمصان. You both repeat. التدريب الثاني. التدريب الثاني. تبادل السؤال والجواب مع زميلك تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. كما في المثال. Sanchez, you are first. Yassini, you are second. المثال: ماذا في الحقيبة؟ ماذا في الحقيبة؟ في الحقيبة ملابس. في الحقيبة ملابس. التدريب. التدريب. ماذا في المطبخ؟ ماذا في في المطبخ. المطبخ؟ في المطبخ أطباق. في المطبخ أطباق. ماذا في الثلاجة؟ ماذا في الثلاجة؟ في الثلاجة فاكهة. في الثلاجة فاكهة. ماذا في الغرفة؟ ماذا في الغرفة؟ في الغرفة أثاث. في الغرفة أساس. ماذا في المكتبة؟ ماذا في المكتبة؟ في المكتبة كتب. في المكتبة كتب. ماذا في الحقيبة؟ ماذا في الحقيبة؟ في الحقيبة تذاكر. في الحقيبة تذاكر. ماذا في السيارة؟ ماذا في السيارة؟ في السيارة قمصان. في السيارة قمصان. Miss Ho, do you hear us? Okay, Yassini, you are first. Sanchez, you are second. نعم. نعم. Read this. من أين أنت قادم؟ أنت قادم. من أين أنت قادم? She is because No, I need to I do say أنت. there. Okay. Okay. من أين أنت قادم؟ أنا قادم من بنغلاديش. أنت إندونيسيا. Wrong.
نو من أين أنت قادم؟ قادمة for female من قادمة. أين أنت قادمة؟ أنا قادمة من إن no إندونيسيا. من إندونيسيا. من أين أنت من أين هو قادم؟ هو قادم من ماليزيا. من أين هي قادم؟ قادمة female. قادمة. من أين هي قادمة؟ هي قادمة من السعودية. من السعودية. من السعودية. من أين هو أحمد قادمة؟ قادم male. قادم. من أين أحمد قادم؟ أحمد قادم ليبيا. من ليبيا. من ليبيا. من أين فاطمة قادمة؟ فاطمة قادمة موريتانيا. من موريتانيا. من موريتانيا. من موريتانيا. من أين سلمان قادم؟ Ay, perdón. I'm so sorry. Um, uh, Sal, Sali, Sal, Salman Kadimun min تشاد. Shad. Min Shad. التدريب الثالث. التدريب الثالث. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال: المثال: من أين أنت قادم؟ من أين أنت قادم؟ أنا قادم من بنغلاديش. أنا قادم من بنغلاديش. التدريب: التدريب: من أين أنت قادمة؟ من أين أنت قادمة؟ أنا قادمة من إندونيسيا. أنا قادمة من إندونيسيا. This sentence was for Sanchez. أوكي. أنا من إندونيسيا. أنا قادمة من. أنا قادمة من إندونيسيا. من أين هو قادم؟ من أين هو قادم؟ هو قادم من ماليزيا. هو قادم من ماليزيا. من أين هي قادمة؟ من أين هي قادمة؟ هي قادمة من السعودية. هي قادمة من السعودية. من أين أحمد قادم؟ من أين أحمد قادم؟ أحمد قادم من ليبيا. أحمد قادم من ليبيا. أحمد قادم من ليبيا. من أين فاطمة قادمة؟ من أين فاطمة قادمة؟ فاطمة قادمة من موريتانيا. فاطمة قادمة من موريتانيا. من أين سلمان قادم؟
من أين سلمان قادم؟ سلمان قادم من تشاد. سلمان قادم من شاد. व्हाट्सएप बिजनेस कर लें डाउनलोड। फ्री सैम चीज होती है सैम व्हाट्सएप। التدريب الرابع. Okay. Sanchez, you are first. Yasin, you are second. نعم. هل خش على الخطوط السعودية؟ لا، هو على خطوط الإندونيسية. هل مم، هل الخش الخش على الخطوط آه، قطر قطرية. قطرية؟ لا، هو على خطوط لا، هو على الخطوط عمان. عمانية. We need to make it عمانية. feminine. Okay. يا We need to add عمانية. ya and ta marbuta with every word. عمانية قطرية. أوكي. هل الخش على الخطوط مم، ليبية؟ ليبيا. ليبية؟ لا، هو على الخطوط تشادية. رشادية. شادية. Ah, can I see the question من فضلك? Sorry. I can see the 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 I am sentence. reading it I must read. intentionally. Try to make the sentence yourself. Okay. If you هل هل Hmm. هل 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 الحجز هل هل الخطوط take a look. Take a look, then I will hide it again. خاص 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 حج. خاص هل الحجز خاص على الخطوط الخطوط الماليزية. الخطوط على الخطوط. اوكي. م- هل هل ال- الخطوط هل الحجز هل الإش الأش أش خش خش sorry I can't say this word. Okay. الخش على على الخ- الخطوط أم، ما ماليزية ماليزية. لا، هو على الخطوط البنغلاديشية. هل الخش الخش على الخطوط أم، نيجيرية؟ لا، هو على خطوط موريتانية. التدريب الرابع. التدريب الرابع. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب مع زميلي كما في المثال. المثال: هل الحجز على الخطوط السعودية؟ هل الحجز على خطوط السعودية؟ لا، الحجز على الخطوط الإندونيسية. لا ماشي. الخش
على إندونيسيا. توت الإندونيسية. خطوط الإندونيسية. التدريب. التدريب. هل الحجز على الخطوط النيجيرية؟ هل حجزوا على الخطوط النيجيرية؟ لا، الحجز على الخطوط الموريتانية. لا، الحجز على خطوط الإندونيسية. توت الموريتانية. موريتانيا. هل الحجز على الخطوط الماليزية؟ هل الحجز على الخطوط الماليزية؟ لا، الحجز على الخطوط البنغلاديشية. لا، على خطوط لا الح... الحجز. لا، لا الحجز على الخطوط الإندونيسية. هل الحجز على الخطوط الليبية؟ هل الحجز على الخطوط الليبية؟ لا، الحجز على الخطوط التشادية. لا، الحجز على الخطوط تشادية. الشادية. تشادية. تشادية. هل الحجز على الخطوط القطرية؟ هل الحجز على الخطوط القطرية؟ لا، الحجز على الخطوط العمانية. لا، الحجز على خطوط رومانيا. العمانية. رومانيا. Miss Ho, do you hear us? Yes, assalamu alaikum. I can hear you. Walaikum Alhamdulillah. assalam. Tell me this answer. Okay. هي تسبح. Miss Ho. هي تسبح. الكلب صغير. الكلب صغير. Fourth one. الكلب أسود. Number 3. Yeah. الزهور كبيرة. الزهور كبيرة. The 2 dogs are. Number 2. Number 3. Number 2. هو أخضر. هو أقصر. Fourth. الكلب يأكل. هي صفراء. هي صفراء. الجواد يجري. البنت تسبح. هم يأكلون. Number 1. الجواد يجري. الجواد يجري. الجواد يجري. No, she is not sleeping. لا، هي ليست نائمة. لا، هي ليست نائمة. المرأة نائمة. الولد نائم. لديهما صحيفة. Number 2. الولد نائم. الولد نائم. Third one. لديهما صحيفة. لديهما صحيفة. لديهما صحيفة. نعم، هو نائم. نعم، هو نائم. Number 2. الرجل يقود. الولد نائم. الرجل الولد يقرأ. نائم. الولد نائم. الولد نائم. الولد نائم. She has a fish. هي لدي.
Number لا 5. لديها سمكة. هما نائمتان. هن يجرين. هما Number 1. يطبخان. هما هما نائمتان. نائمتان. هما نائمتان. هما نائمتان. Is the dog الكلب swimming? يسبحون. الكلب الكلب يسبح. يسبح. الكلب يسبح. Number 6. هل الكلب يسبح؟ هم يأكلون بيضا. هم الولد هم يقرأ. يأكلون النساء هم يسبحن. يأكلون هم يأكلون بيضا. هم يأكلون بيضا. 1. Number 1. هل Swimming. الجواد يسبح. هل الجواد يسبح؟ الجواد يسبح. الجواد يسبح. مريم إبراهيم. نعم معلم. هو يجري. هو يجري. الراشد يقرأ. تفاحة أخضر. الدراجتان حمروان. النساء يسبحن. النساء وتسبحن. يسبحن. النساء يسبحن. لديها شطيرة. لديها شطيرة. شطائر. شطائر. الولد لديه قلم. البنت تأكل خبزا. الرز أبيض. الأرز أبيض. الرز. سيارة بيضاء. السيارة بيضاء. هو يأكل أرزا. هو يأكل أرزا. هي زرقاء وخضراء. الحليب أبيض. الحليب أبيض. السيارة سوداء. السيارة سوداء. سمكة. أنا بنت. الأسماء زرقاء. السماء زرقاء. I am رجل. أنا رجل. أنا امرأة. أنا امرأة. امرأة. العرش خضراء. العشب أخضر. عشب أخضر. السيارة خضراء. السيارة خضراء. هما تطبخان. هما لا تقولان. الراشدون يجرون. لديهما جواد. لديهما جواد. الامرأة تقود سيارة. المرأة تقود سيارة. التفاحة خضراء. التفاحة خضراء. البنت لا تقود. البنت لا تقود. الرجل يقود. الرجل يقود. البنت لديها بنت ليس كلبان. الولد ليس لديه حل. الولد لا الولد يقود. لا يقود. They are writing. هن يكتبن. هن يكتبن. سانشيز. نعم.
Read this. الكتب كبيرة. السمكة كبيرة. آه، آه، كتب كبيرة. كتب كتب ال- الكتب. Ay, la última. الكتب كبيرة. السمك كبيرة. البيضة كبيرة. السمك كبيرة. The fish is big. البيضة كبيرة. الكتب the book is big. The books are big. البيضة كبيرة. The is big. نحن بنات. نحن بنات. We are girls. البيضة كبيرة. The egg is big. نحن بنات. We are girls. نحن بنات. 4. الكتب كبيرة. The books are big. نحن بنات. We are girls. 4. نحن بنات. السمكة. The fish is big. نحن بنات. We are girls. نحن بنات. نحن أولاد. We are boys. نحن أولاد. نحن أولاد. نحن أولاد. نحن أولاد. نحن أولاد. We are boys. نحن أولاد. نحن أولاد. We are boys. نحن أولاد. The fish is السمك كبيرة. الكتب كبيرة. نحن بنات. نحن بنات.